عسلامة مرحبا بكم من جديد. غوسيت على اليوم ياسر سهلة وبسيطة، هي غوسيت باري بريست اللي بنشوفوها بعد شوية étape par étape. À tout de suite. This taste, oh, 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 oh. Naughty, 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 oh, I don't want no more. I wanna thank you much. مرحبا بك من جديد شيف أنيس. Alors pour cette recette Paris Brest اللي هي شنية؟ سي اون بات شو نقصوها على اثنين ونقرنيوها بلا كريم بور. D'accord. توت سور دو كريم معناها هذا كريم كيما هي بات بور شو. كريم نوزيت كيما مارش تحب. لي جو. Donc voilà, on a voilà. tous les ingrédients nécessaires pour cette recette. بيان سور هذوما عندنا لي زانغريديون تاع الكريم بور باش نعملوهم اللي هو قداش؟ هي الإيتاب الثانيه. نبداو ساعه اول حاجه الباتاشو. الباتاشو عندنا 150 غرام فرينه فيها شويه سيل. سي امبورطون دو ميت تحط شوية ملح في الفرينة باهي. لازم اي نوع نتاع بات لازم فيها شويه سيل. عندنا هنا 125 غرام دو بور 5 كف كاملين. 5 عظم كاملين شويه دي زامون دي فيفيلي بعد الباتاشو. لازمين هذيك بعض. هنا عندنا كاسرونه فيها حليب وماء دخلت حليب وماء. قداش بالضبط. عندنا 12.5 سنتيلتر سنتيلتر ماء و 12.5 سنتيلتر. سي امبورطون دو بريسيزي حليب. لي زانغريديون بالضبط كيف كيما الماء كيما الحليب. كيما الماء كيما الحليب. 12.5 بور لي زانغريديون اللي عندنا تاع 150 غرام فرينه 5 عظم 125 غرام دو بور عندنا 12 سنتيلتر حليب 12 سنتيلتر ماء. هذايا بالنسبة للباتاشو. بالنسبه للباتاشو. بالنسبه للكريم عندنا 200 غرام دو بور. فما شكون يعمل اكثر. انا جو تروف كو سي برشا زبده دونك سي بوكو غرا سي. داكور. عندنا لي بلون دوف عندنا بالضبط 140 غرام ساف دير 3 4 كعبات عظم هكاكا. فوالا. وعندنا هنا 300 غرام سكر بور فير لو سيرو. سيرو هنا عندنا 10 سنتيلتر دو. بالنسبه للسكر بور فير لو سيرو بور كون مونت لا كريم فوالا. او بور. نبدا نتعداو البريباراسيون اللي هي قلت لي ياسر سهله. هي باري باتاشو. بريست شوقني باش نشوف كيفاش باش تطلع. دونك اول ايتاب شو باش نعمل؟ لا باتاشو. لا باتاشو. ومن بعد نتعداو للدوزيام ايتاب اللي هي لا كريم. دونك اول حاجه نحطوا الحليب نتاعنا يسخن. الحليب والماء اللي قلت سور فو دو ا ميتريزي وعينك عليه خاطر راهو الحليب توندونس باش يفيف. يفيف. باهي. باهي نحطوا معاه ال 25 غرام زبده اللي عندنا. دونك ذوب زبده الحليب والماء مع بعضهم على الغاز سور فو دو. فوالا. ان فيت تحضير الباتاشو مش صعيب بالكل. مو صعيب بالكل معناها سي دي تكنيك سي اون بات دو باز من اسهل لي بات معناها بور ترافايي مي فما حاجات دي بتي ديتاي واحد ديما يثبت فيهم خاطر ديتاي صغير هما كيما نقولوا احنا ديتاي صغير وكي فون لا ديفيرونس بين بات و بات. داكور. باهي دونك نخليوهم احنا يذوبوا كومبليتمون نتعداو كومبليتمون وون باراليل لهنا باش مادام عندنا الزبده نتاعنا عينا عليه ذبوا دوما تذوب الزبده باش نحيو الكسرونه ونحطوا الفرينات ودانكو. باهي. بعد نرجعوا نخدموا لابات. اوكي. بون بور كومونسي يعني عندنا السيرو نتاعنا تاع بور لا كريم. دونك سيرو بيان سور ذوب السكر مع شويه ماء اللي احنا شفناهم في لي زانغريديون قبيله. سور فو دو. سور فو دو اما دو بريفيرونس فما ترمومتر سبيسيال تاع باتيسري. داكور. ترمومتر تري نيسيسيرمون بور لا باتيسري. بيان سور خاطر سي سي كيلكو شوز دو بريسي خاطر هنا عندنا العظم تاعنا باش يطلع واذا كان السيرو نتاعك ماهوش بريسي 118 دوغري نجم معناتها اون بو راتي لا روسيت. يطيح العظم. باهي. تو انت حطيت عظم ابيض توا في الروبو. بلون دوف في الروبو. اي باش تربطوا وحده. وعندنا السيرو نتاعنا اون مارش. لهنا فوالا دو خلي بريفيرونس السيرو ميم طون يطيب وتركض الابيض تاع العظم. لا هنا دو بريفيرونس مش نركضوا توا على خاطر لازم التمبيراتور نتاع هذه تطلع شي هكاك حكيت 105 100 دوغري. وقت نبدا جو كومونس ابات لي زو باش كي يطلع ا مي اوتور معناها قريب يخلط لي بلون دوف يطلع. وقتها نزيدوا السيرو ا تمبيراتور بيان ديتيرميني 118 دوغري. بارفي. دونك الحليب هنا عندنا الحليب نتاعنا ديجا
الزبده ذابت والحليب الحليب نشوف والماء والزبده كل الكونسيستونس ذابوا مع نتاعو، بعضها. ذابوا كل مع بعضهم. نخرجوا من النار، فو فيغ اتونسيون، فو نخرجوا من النار وبعد تو دان كو فرد ضرب معناها نحط الفرينه نتاعي. فرينه داكوغ. نرجع على النار اي جو كومونس الكويسون هكا ولا نحرك. دونك ما يصيرش لي غرومون ولا حاجه كي تحط الفرينه فرد ضربه وتحرك تو سويت دونك il n'y aura pas de grumeaux الكعابه. باش ما يجينكش بات فيها غرومون لهنا il faut faire un petit geste وانت قاعد وانت فوق الغاز pour dessécher la pâte ça. Pour dessécher la pâte لازم il faut bien travailler. هاو كيما نعمل هنا نهز ونجيب هكا. ديجا البات تتلم وشاحت. Voilà. Voilà, parfait. Il faut avoir un geste très rapide. Surtout ما ننساوش السيروز بالبوم دابا. اي ما يفوتش. بالبوم تاع الكويير تنزل ننزل بوغ حضرت لك انا صحفه. النوع نتاع البات هذايا نعيطوا لها بانات. بنات. فوالا الكونسيستونس هذايا هي كونسيستونس تبدا هكا بنات. كولونت بتي بو هكا فوالا. تحسها تري سوبل و تحسها شحت كومبليتمون. فوالا نحطوا البات نتاعنا هنا. حاب نوري مشاهدينا كيفاش ولات البات. فوالا توا جو سيبوز باش تزيد العظام. توا هنا عندي 5 خمسة عظام كعبات، مي شنو اللي حاجتي بيه سكو دافوار معناها كونسيستونس نتاع اون بات الاستيكي. انا كي نطلع هكايا تبدا الاستيكي. داكور. هذايا هو الليزون باش الدور باش يعملوا العظم. دونك نتبع حتى بالعين نجم دونك نطلع تحط ما الكعبة نسحقش بالكعبة؟ 5 با فورسيمون نسحق الخمسه. معناتها تحط وتشوف ديما دو بريفيرونس بشويه بشويه بشوية يزيد بشوية. العظم فوالا. وتتفقد. دونك تحط الكعبه وفو من الأول لازم دوبا وتحرك. نحط العظمه في ساعه جو ريمو باش العظم ما يتيبش. خاطر بالسخانه سي نورمال فوالا. العظم نجم يتيب دونك تحرك. بيان سور. هنا نزيدو بقية العظم دوزيام. دونك الكعبه الثانيه. N'hésitez pas باش bien فوالا remuer. دخل العظم باش يدخلت مليح في البات. Bien sûr. Pour l'instant مازلت ما حبيتش نخلت على الكونسيستونس الكونسيستونس نحب تحب عليها. عليها. دونك نزيد الثالثة والثانية. هي تجي تري سوبل تحسها كلي كولونت شويه. كولونت شوية إلاستيكي. فوالا. On va voir. نشوفوا مع بعضنا من بعد كيف باش هي باش تجيك تكستور فريمون تري ليجير فوالا. وتطيب. هون بريسك خلطنا اللي نحبوا عليه. فوالا. اما نزيدوا كعبة أخرى. هيك دونك طلع الحقيقه هذاك هو اللي عطيته هو هذاك هذاك هو هو الصح. اللي نمشيو عليه. حتى سا ديبون واحد ساعات العظم انت والكبر العظمه ساعات فوالا. العظمه تبقى كبيره صغيره دونك دونك ديما تبدل هيك. في الحكار نتاع بيان سور. العظمه. ماش تسحق له. فوالا فوالا كونسيستونس. ريتها كيفاش؟ فوالا إلاستيكي. إلاستيكي على الآخر. هذاك حاجنا بيه. هنا نتحصلوا على الباتاشو نتاعنا. هذه اون فا لا كونسيرفي باش نحطوها في بوش ادوي بعد. نحطوها بعد في بوش باش ادوي نطيبوها. ونخدموها في باهي. مادام السيروم تاعنا البول هنا بلوز او موان بالعين مي الفودرا لازم Thermomètre très important. سي انديسبونسابل. باش يعطيك التمبيراتور دونك، بالضبط. بالعين نجم نقول 105 فوار جو كومونس ا فير. على دوبا يغلي شويه تعرفوا سي بون هذاك يغلي في دي بول هكا دونك سي بون. دونك احنا توا باش نربطوا العظام الابيض. جو كومونس ا مونتي لي بلون. اللي ننصحوا الناس سي كو اون كومونس بار اون بتيت فيتيس.
حتى بالروبو ماشين نجمو اون بو الفيغ، حتى بالماشين اللي في عندنا في الدار باتور عادي العادي نتاعنا نجم تركض العظم حتى لين يطلع. اذا كان امراه عندها راجلها ان بو هكا نجم حتى بالفوين نورمال. هو راهو ستار سبور. بيان سور. مادام وصلنا اللوتور هذايا نتاع مازال ما طلعش لابط العظم نتاعنا، والفو فيغ اتونسيون خاطر لازم الكود بول نتاعنا بدا بارد وديريكتومون خرج السيرو. نحطوها بشويه. جو فيرسي دوسمون اما سورتو با معناها اغز اونفيلي هكا لاصقه، سورتو با في الفوي. حط شويه بشويه اي. على خاطر الفوي لا توندونس باش يبا بروجتي لو سكر في لي باغوا، هكاك نلقى السكر نتاعنا يمشي ضايع في الباغوا ومش في وسط الكريم. باهي. دونك دو بريفيرونس ديما كوم سا. فوالا. دونك لهنا فرسينا السكر نتاعنا الكل. بعد لو ماكسيموم قوي الفيتيس، وفو فيغ اتونسيون خاطر راهو السيرو نتاعنا سخون والعظم نجم يطيب. دونك اون اساي دو باتر حتى لين تطيح التمبيراتور. بون لهنا الكريمه نتاعنا تعملنا البيك دوازو هذايا هاو كيفاش شريت يساكل با يساكل با وحتى كان بو فيغ كوم سا. باهي. و سورتو تكستور فريمون مع ليس وهذاك اللي حشنا بيه. هذاك اللي حشنا بور لا كريم هذايا غارنيتور للباتا شو. دونك شو تعمل هذايا؟ عندنا اون مورانغ ايطاليان بور رياليزي لو كريم او بور. نرجعوا للباتور مي ا فيتيس موين ما عادش بيان سور التمبيراتور تحت بكدا سينو زاد باش تريفو الفاراتي لا ريسيت. دونك يكون فريمون التمبيراتور لازم التمبيراتور وعندنا الزبده نتاعنا بلوز او موان فرواد بلوز او موان فرواد باش كيكا ما ذوبناش باش كيكا ما ليكيد برشا. فوالا دونك اون مي لو باتور اون مارش نرجعوه اون مارش ومام طون نحطوا الزبده وفوق بيان سور نحطوا الزبده بشويه بشويه باهي شويه كوم سا اي جو كول ان بو كوم سا فوالا. كما قلنا عندنا 200 غرام بور ما قلش دو بريفيرونس وما نحبش نكثر. انا هنا قداش نعمل معناها نحط بشويه بشويه بعد اون فوا جي ميت معناها حديت الزبده كلها اون سيغ لو ماكسيموم ونخرج بس. باهي. Donc, Daniel, on voit que notre crème de beurre voilà, crème bien finie. Lisse. Voilà. On doit la réserver au froid, température ambiante. لازم تبرد قبل ما نستعملوها. شويه كهو ولو طون باش ناتاكيو للباتاشو نتاعنا. باهي. من تحت الباتاشو. دونك العاده بابي سيفوريزي بالديمولاج يكون ساهل برشا باش الباتاشو ما يلصقناش في البلاك. انا باش نعمل جو مي جوست ان بتي بو un ici petit peu pour coller le papier sulfurisé. اسوس به هذايا باش تركح البابي سورتو كي بدا فور فونتيلي ولا حاجه. انت تنجم تعملها سيرين سي كو tu peux préchauffer le four à 200 degrés. D'accord. 100 علاش 150 بعد نحطها à 200 une fois حطينا لي باتاشو. باهي. وتون فاسل لو كويسون بعد علاش بيان سور. باهي. température 150. دونك تسخن الفور 150 كش تحب التمبيراتور يسوفي تدخل الباتاشو. هنا نحطوا الفور نتاعنا بريشوفي على 150 دوغري 150 درجه من الاول الفور سخن. حضرنا لي باتاشو نتاعنا نحطوها في الفور نطلعوها ل 200 دوغري. طلعها 200. طلعها 200 ومن بعد كي نتبعوا الكويسون نتاعنا
باش نعاودوا نهبطوا خاطر الباتاشو عندها توندونس كي في الفلور تتنفخ وبعد تتحل في الوسط. احنا وقت نطيحوا تمبيراتور باش الكويسون يتبع في عقله من غير ما تتحل الباتاشو نتاعنا وتجيب الكدا في السونتر. اوكي ما كنتش عارفه هي قبل الباتاشو. دوي اوني كنا واسعه شويه معناتها الدوي واسعه شويه اوني او ميم طون on n'a pas besoin بحاجه البوش نتاعنا. دونك انت قلت لي في المي كويسون واخا طيح التمبيراتور نتاع الفور في المي كويسون. المي كويسون بيان سور اللي نجمش يركح كيما انيس البوش هادو نجم يحطها في كيس. في كيس كيما نعمل انا في الدار. نحط في الكيس وباش يتركح لي البوش هادو. هنا نعبيو الباتاشو. فوالا سورتو on fait attention هنا باش نخرج الهواء الماكسيموم. من بعد الجيست هذا بالضبط نجي لهنا وتسكر بكدا باش ما يطلعلكش البات الفوق. فوالا دونك كي باش نستعمل البوش هادوي البوم يدي من اللوطه هي اللي باش تنزل مش سوا. داكور فهمت. ومن الفوق نعمل جوست سيركل باش تعمل اون اوتر فورم نتاع شو. فوالا دوزيام لازم دوب ما ننزل باش يقعد او فوليوم. دونك دو سيركل معناتها فريمون لاصقين بعضهم. ونجي فوق ان اوتر سيركل واحد ثالث تحطهم فوق بعضهم. فوالا فوالا لهنا عندنا جوست عظمه دغيوغ. عظمه كامله. عظمه كامله لازم باش تعطي اللون الذهبي في بيان سور والعظم راهو لا توندونس باش يطوندغ لا بات ما تحرقلكش في ساكك. يعطيها كولوراسيون ميم طون يخليها تيب. هذه كنتش نعرفها في بالي كولوراسيون برك كيما عملنا لي غاليت دغوا. لي غاليت دغوا سي لازمها تكون دوغي معناها فريمون بور دوني اون بيل كولور في الغاليت. وي دايوغ جاي منظرها ياسر مزيان. فوالا avec un pinceau bien sûr نحطوا العظم من فوق. قداش تقعد الترتيب؟ 4 دراج 15 دقيقة ماكسيموم مي اون سورفي خاطر ديجا الباتاشو راهو تاخذ فوليوم. دوبل دو فوليوم. دوبل دو فوليوم. وبعد ساعات il faut faire attention pas de coloration ظهر لك تابت. دونك شغلوا مظاهر خداعه. ظهر لك تابت. شوفها تابت وهي لا مزك نيه. ما بعدنا في الكويسون نتفقدوها. اي سورتو ما نحلوش عليها الفور. اللي نعرفها. باغ كونتخ نحلوا عليها الفور. بون في باليش نحلوا عليها الفور. نفسرك حتى باش ندخلوا تو احنا الباتاشو نتاعنا باش الكويسون حطيناها في 200 درجه باش يصير شوك تيرميك و اسغونفلو فيت. فوالا من بعد يصير اسغونفل باش تيبس وباش تترشق. احنا نطيحوا في التمبيراتور باش ما ترشقش وتقعد معناها تبع الكويسون نتاعها وتيب سونتر. انا من بعد نحل شويه بور ساشي لوميديتي. داكور بور كو لا بات شويه لك نحي لوميديتي فيها باش تقعد تسيح شويه جوست في الاخر. دونك اون انفورم لي باتاشو نتاعنا. اوكي دونك باتاشو حطيناهم في الفور 200 degrés entre 20 et 25 minutes bien sûr à une misaine. I wanna thank you much.
كيما تشوفوا الباتاشو نتاعنا حاضرين، حاطيناهم في الفور احنا انتر 20 و 25 مينوت. من الاول حاطيناهم ا 200 دوغري، ا مي كويسون هبطنا تمبيراتور ا 100 دوغري، وبعد احنا حلينا شويه الكوشه بور سيشي ان بتي بو سيشي لا بات اي سورتير لوميديتي نتاعها. فوالا سي امبورطون. فوالا هنا نشوفوا كو البات نتاعنا كراكونت من برا مولوز مولوز من داخل باهي. دونك انا جبت الكريمه نتاعي حيتها في الفريجيدير كما اللي حيتها في البوشادوي، حيتها في أي. الفريغو تبرد شويه. كيما الجيست اللي وريناه قبيليك نفس احنا اون فا غارنير لي شو بالكريم بور اللي احنا عملناها قبيله. مونتا اوتور. فوالا. احنا اون بو اروماتيزي لا كريم بور باغ اكزومبل ان بارفان دو فاني ولا اي بارفان نحبوا عليه احنا. بيان سور. فاني كاكاو شوكولا. Voilà. Elle a l'air très très bonne. Ça n'a fait que je كم مش بعد نذوق. Dégustation هي أعز مومون عندي. دونك تخليهم شتارة كيك ولا تحطهم فوق بعضهم؟ فوق بعضهم اي سي باري بريست برانسيب. هاك السكينة. دونك فوالا. نقرنيو جينيروزمون الكريم تاعنا. On dispose معناتها باري بريست. فوالا. Voilà. صحن. وشابو. Voilà. Voilà, باش نجيب les amandes défilées, le sucre glace pour vraiment décorer. Donc نحط الفوق. فوالا. قلت لي خلي الديكوراسيون اللي انا. فوالا. بون مش كيفك انت تعملها مزيانه دونك سي. نحطوا لي زاموند. En fait كيما تحب. C'est très beau et ça a l'air très bon aussi. Voilà. Donc dégustation نتاع باري بريس نجم تاكلها tout de suite ولا تنجم تاكلها معناتها باردة كيما تحب. ميرسي شيف pour cette recette. أول مرة أنا نشوف الريسيت هذيا فريمون سي إيدي جديدة معناتها باري بريس ما كنتش نعرفها قبل. إن شاء الله نكون مشاهدينا عجبتهم الريسيت نتاعنا. نكونوا هكا كمان حلقتنا. بسلامة ناس الكل، بسلامة أنيس.